غنديروا فيها ثمن زوين اخويا توفيق. شحال أيه. غنديروا له كام كامل؟ ممكن يدير anti-tache اخويا توفيق. أيه. اللي بغاو. شحال الثمن ديال اخويا توفيق؟ شحال غنديروا اخويا له؟ ديالو 500 مليم تبارك أيه، الله. تبارك الله. والثمن ديالو، شحال الثمن ديالو اخويا توفيق؟ شحال غندير لك أخويا؟ الثمن مناسب. الثمن ديالو خيالي. عندنا bain douche، عندنا حليب، كتواجد عندي والثمن ديالو مناسب، الثمن قديم. السلام عليكم. سلام خويا توفيق. خويا رفيق. خويا، صباح عليك. صباح هاني عليك. بعدا. الله كلشي يحفظك مزيان. خويا توفيق. شنو الله الاخبار يحفظك. اخويا توفيق؟ والله الا غير مع الوقت وصافي. غبرنا على ال client ديالنا ياك؟ خويا شوف، زاد حنا أخويا. غبرنا ولكن خصنا نجيبوا لهم الجديد. ضروري اخويا توفيق، جبنا لهم الجديد واليوم غنشاركوا معاهم ان شاء الله. كاين الاثمنه مناسبه. لا، الاثمنه ما تخممش، اليوم عندي الثمن ولا في الخيال اي ياك حاجة اخويا أخويا. توفيق. اليوم جبنا لهم هاد les packs اخويا ديال هاد الشامبان اللي داير ضجه دابا حاليا، هو السيروم ديالو. كاين شامبان وكاين السيروم وكاين الماسك. هاد بالنسبة للناس اللي كتسول على هاد السيروم، هو دخلنا لكم بزاف ديال الناس باقيين كيقول لك باقي ما دخلش، باقي ما دخلش. هو دخلنا لكم أييه ال original، أخويا. ماشي copie ولا شي حاجة. هادشي ديال برا، داكشي علاش أييه، كيتعطل ديال باش برا. عندنا خويا الماسك ديال الشعر ديالو ها هو، عندنا شامبان ديالو ها هو خويا. هاد ال gamme هذا كاين اللي بغى gamme كاملة نبيعو ليه gamme كاملة، غنديرو فيها ثمن زوين اخويا توفيق. شحال أييه. غنديرو له gamme كاملة؟ 300 درهم. 300 درهم ال pack 300 درهم. كامل. والله ما يلقاو الثمن في بلاصة اخرى بالله. شامبان، ال masque، ال sérum. بغاو غير السيروم بوحدو نبيع لهم السيروم بوحدو، بغاو شامبان بوحدو نبيع لهم شامبان بوحدو، اي حاجة راه كاينه اخويا توفيق. واللي بغى شي أييه حاجة أخويا. مرحبا به، الثمن راه عندنا مناسب. وعندنا واحد البرومو عاوتاني في واحد l'écran اخويا توفيق ديال اوسيغيل. بالنسبة للناس اللي كانت كتسولنا على écran اوسيغيل، اللي كان صراحة حتى واحد ما كيقدر ياخذها، كانت واحد الثمن ولا في الخيال صراحه، كانت ب 210 درهم اخويا توفيق. اييه اخويا. حنا عطيني دبرنا عليها زومي دابا أخويا. ثمن بواحد الثمن اخويا توفيق. كاينه بيك ممكن يدير anti-tache اخويا توفيق. أييه. اللي بغاو. شحال الثمن ديال اخويا توفيق؟ شحال غنديرو اخويا ليه؟ دير لهم؟ 140 درهم اخويا توفيق. 140 درهم. 140 درهم انا اخويا توفيق اللي بغاو. ولكن هاد الثمن ديما كاين. ديما كاين. شوف هاد مرحبا. الثمن دابا حاليا ديما كيتواجد عندي هاد الثمن ديال ان شاء الله غنخدموا في هاد الوقيته وغنخدموا في الصيف اي وقيته. بالنسبة للناس اللي بغات شي حاجة original، كاين شي واحد كيقول لك لا هادي ماشي original، ديما كنعطيكم واحد النقطه، ال original راه ما كيتحلش، ها هو باش تعرفها، واخا هي ما تدور راه ما غيتحلش، باش تعرف واحد الحاجة. والثمن ديالها ثمن مناسب. وعندنا خويا توفيق واحد السلعة جبناها اليوم جديدة عاوتاني صراحه، سلعه ديال سويسرا، كنعطيو تحية للناس ديال سويسرا. اييه اخويا. اخويا توفيق، عندنا واحد les bains douche اخويا توفيق مساطين صراحه. ولكن شوف هو مسطي ولكن مسطي، ولكن الثمن ديالو الثمن خيالي. السلعة ديال سويسرا شي حاجة original. انا خويا توفيق زومي ليا شي حاجة qualité. خلينا اللهم اخويا بارك. نزومي عليهم. السلعة دور ليه زوينة. دور ليه. ها انا خويا توفيق، ها هي كيتواجد ال quantité ديالو 500 ملم تبارك أييه، الله. بالنسبة لل quantité. والثمن ديالو، شحال الثمن ديالو اخويا توفيق؟ شحال غندير لك أخويا؟ الثمن مناسب 35 درهم. 35 ها درهم. اخويا توفيق فيه هاد النكهة هادي، وفيه عندنا ديال البنان ها هو خويا توفيق، وعندنا الشامبان ديالو تا هو راه كيتواجد عندنا. أييه أخويا. عندنا ال gommage ديالو اللي كيتواجد تا هو راه كاين اخويا توفيق. وبالنسبة للناس اللي كتبغي تجي شي حاجة الثمن ديالهم قال عاوتاني راه كاينه، ما مضياش بزاف. صراحة ما عندناش غير هادوك، راه هما les bains douche كاين، عطا الله الخير. كاين هاد les bains douche ديال التوليب دابا اللي كيتواجدوا صراحة هما موجودين، كاين الثمن ديالهم خيالي. عندنا bain douche، عندنا حليب، عندنا déodorant، زاد عندنا خويا شوف قد زاد واحد الاميرات العرب، كلشي كيسول على اميرات العرب، دابا راه مقطوعة ما كاينش بصح. خويا شوف ها هي راه كاينه كتواجد عندنا كبيرة حاليا صراحه، راه كتواجد عندي الثمن ديالها مناسب، الثمن القديم 150 درهم. ما 150 درهم، كاينش. ثمن 150 قديم. درهم ثمن قديم اخويا. وكاينه ال quantité تبارك الله. ال quantité اللي بغاو كاينه. عندنا هاد الشامبون اخويا شوف ديال سويسرا تا هو شي حاجة نادر اللهم بارك. الشامبون بالنسبة للناس اللي شعرها ناشف، ها هو الشامبون ديالكم. ديال الشعر الجاف. ديال الشعر الجاف اخويا توفيق، شامبون خطير، quantité تبارك الله اللهم بارك. هانا اخويا توفيق طابع داكشي original، ما نقولش لي copie ولا شي حاجة، 850 ملم، الثمن مناسب. زاد عندنا خويا توفيق الفراجوات ديال بيبي غوز، بزاف ديال الناس كتسول على هاد الفراجوات دابا حاليا هما راه كيتواجدوا عندنا في المحل، راهم كاينين موجودين شي حاجة اللهم بارك. عندنا فيه اللوينات اللي بغاو خويا توفيق كيتواجدوا عندنا، شوف من 1 حتى 5 كاين كاع الالوان، والثمن ديالو ثمن خيالي. وهادشي فيه اللوان. ضروري اخويا توفيق اي راه حاجة. كل واحدة واللون ديالها باش تعرف. عندي فيها اللون ديال اخويا توفيق. أييه شوف، أخويا. بصراحة غبرنا على clients زوينين ديالنا و les skins اخويا توفيق، هي راه رجعت كنقول لهم تا هما راه رجعت بالثمن اللي بغيتو عاوتاني، وراه كاينه quantité فيها تبارك الله، راه كاينه موجودة. الثمن ديالها غنديروا لها 20 درهم، صراحة مزيوده فيها شوية ولكن راه كاين. حيت normalement كنت كدير 15، شحال من وحده كتجي كتقول لك 15 درهم ولكن زاد صراحة. بالنسبة للناس اللي بغات سبراي ديال الشعر، هو normalement sérum في نفس سبراي ديال الشعر. بالنسبة للناس اللي بغات تحمي الشعر ديالها من الحرارة ديال الشيشوار ولا ديال البريسه، ها هو خويا واحد السيروم خطير اخويا توفيق. الناس اللي بغات تحمي الشعر ديالها ها هو السيروم، والثمن ديالو عندنا في الثمن خيالي اخويا توفيق. هذا تا هو هنا ماشي ديال هنايا، هذا ديال برا، تا هو ديال سويسرا اخويا توفيق. اييه ساعة سويسرا اخويا جبتيها. سلعه سويسرا كتواجد عندي في المحل موجودة، والثمن راه عندي فيها ثمن مناسب. ولا حاجة كنجيبوها ان شاء الله راه غنشاركوها معكم. راه غبرنا لكم شحال ما حنا لكم شي فيديو، ولكن ان شاء الله دابا غنبقاو ديما ندير لكم فيديوهات. واي حاجة راه كاينه بيوميد الكحال تا هو راه رجع بثمن مناسب عاوتاني، كذاك راه كان مقطع تا هو راه رجع. بزاف ديال السلعة كانت مقطعه صراحة الله رجعت. بيوميد هو خويا توفيق رجع بثمن مناسب تا هو 40 درهم. شحال من وحده كتسولني دابا كتقول لي خديتو ب 60 درهم، شي كتقول لي 50 درهم، فهمتي كيفاش؟ ها هو رجع بثمن القديم 40 درهم. الثمن اللهم أيا بارك. خويا. مقطع اللي مقطوع حتى هو خويا توفيق، ها هو راه كاين لا سلعه مقطوعة وباقا حاصله عندي انا صراحه. بزاف ديال الناس غيقولوا لي تقول كلشي مقطوع هادي وهادي، ولكن كنقول لكم مقطوعة مقطوعه، كاينه كاينه. اللي بغى اي حاجة مرحبا بها خويا توفيق. انا شامبوانات تا هما راه كيتواجدوا عندنا، اللي بغى اي حاجة كاينه، الحليبات تا هما راه كاينين موجودين. واش راه كاين اي حاجة بغيتوها راه كاينه عند عالم المكياج وباحسن ثمن بغيتو. اكلاويت اخويا توفيق حتى نسينا ما وريناش ليهم اخويا توفيق اكلاويت. دابا بزاف ديال الناس كيحسب لهم راه ما كاينش عند صحاب المكياج، راه كاينه غير في formation وفي بارا. كنقول لكم راه كتواجد عندي انا. وهي شوف، بالنسبة للناس اللي بغات تسول على اكلاويت واش زوين ولا خايبه، صراحة كنقول لكم غير خذوه، فيها ثمن زوين ولكن السلعة اللهم بارك. ها هي اخويا توفيق، يا الله.